عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شنات خواتاتي كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وبصحة جيدة وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. كما راكم تشوفوا هذه التتمة تاع الفيديو الاول، دونك هذا الجزء الثاني فيه جولة عند كما قلت لكم في لي سولد. شوفوا هنا لي زاديداس راهم موان 50%. فريمون عجبني السولد تاع هذا العام في لي شونسور، اما تاع القش ما عجبنيش. كما راكم تشوفوا الجهه تاع النايك، الجهه تاع اديداس، ما شاء الله. كاين السوام اللي معتبره تقدري تشريها ماشي غاليه، يعني يكون موان 50 موان 70 سا ديبون. لي شونسور عجبوني بصح كما قلت لكم بناتي الله غالب. هذه دير 75 اورو، هذه دير 60 اورو. دايرين سولد مليح للناس هكا ينجموا يشرو في لي سولد. 60 اورو 75 اورو سا ديبون، سي دو لا مارك وشابين تاع لي جان يلبسوهم دروك. مام حنا نلبسوهم شي غير لي جان، حنا راه قولي لي رانا شوابين بالطلايطه. انا تاني انا صغارات، انا تاني نلبس هادو يعجبوني. بنتي راهي حيره بين هادو الزوج، على ما صابتش لا بونتور تاعها، صابت غير هادو التاليين ولا بونتور صغيره عليها. كما راكم تشوفوا هنا الدنيا راهم غير يشرو، باسكو كوما تبروفيتيش تشري في السولد ابخي تشريها غاليه. على ديك نبروفيتو. انا هذه هبلت عليها الشيرات، هذه لاكوست هبلت عليها تاليه. باغ كونطخ لا بونتور وقيله 39 صغيره عليا، انا ندير 41. هبلت عليها قالوا لي التاليه ما بقاتش، بغيت نديها ما دخلت ليش مليح مزيره. والله كنت باغيتها هذه لاكوست 39 صغيره، راهي موان 40، كانت موان 30 وراهي موان 40. والله راهي رخيصه، راهي دير 40 اورو قيل هذيك لاكوست. كنت شريت وحده انايا راهي في واحد 5 سنين ولا شريتها 70 اورو في السول، شريتها 70 اورو بصح شابه. تعرفي كي دايره الاخر تاعها تاع لاكوست هو الجلد تاع الكروكوديل، تسمى كيما نقولوا حنا الكوير تاع الكروكوديل. هادو تاني راهم موان 40، كانوا موان 30 وزادوا لهم دوزيام دي مارك موان 40. هذا سايز اللي جاي في السانفيريولا. منش عارفه وين يكملوا لي سولد، ما توينتا هاد اليامات باينه ما بيبلعوا علينا صاي، الا مشي عاد السبت. اديداس هادو تاني شابين بصح بناتي ما بغاوهمش، ما قالك هادو راهم دي مودي. اختي قالك راهم دي مودي. عرفوا شيطوني 4 تاع لي ماغازان تاع الصبابيط، 4 كراعي ضرني تفخت لي هذيك لا شوفي راني خلص. كتلوني انا نجمع كي نسيبهم هكا ندور معاهم، كي نشوفهم ما صابوا والو نقعد نجمع في الفوتيي تما ونقارع لهم، نقول لهم حتى تكملوا تختاروا على غارتكم. شقدني ندور معاكم؟ ماما روحي تشوفي يعني نخليهم هما يدوروا وحدهم، وخطره يقول لك هادي بعد يقول لك لا ماشي هادي. المهم راهم شايطيني. الا نتوما تاني ولادكم يديروا لكم كيما هكا قولوا لي، ولا غير انا. شو هاد الفيلك شابين تاع الدراري صغار عجبوني، فيهم لي بايات لا ما شابين. راهم موان 30 لا 30 اورو. كاين لي سولدي وكاين لي لاشيرات، ماشي كاع كلشي سولدي، كاين صوالح ماشي سولدي. فوالا خليكم معايا. هنا راني خرجت، راني في السانفيريول كما كنتم تشوفوا. هذا راهي سنتر راهي سنتر كشما لقيت دواره مسكين. هنا تكون نروحوا نركبوا في المترو ونروحوا للدار، وفي الدار ان شاء الله نوريكم كاع المشتريات اللي شريتها. كنت دهمت تاني عند الماغازان اللي يبيع كلشي ب2 اورو. ما صدتش عندها كيما قلت لكم حاجه كبيره. هنايا الفيوبور، هنايا لا كانيبيير. انا بكري كنت نسكن غير من هاد الجوايه، قريب عليا الفيوبور، قريب عليا سونتر بورس، كنت في السونتر فيل تما. دوك بعدت شويه يعني في 14 ماشي بعيده بزاف، باللوطو بالخف وبالمترو تاني بالخف، غير انا تبان لي بعيده باسكو كنت في السونتر فيل. هنا رانا من جيت وين ما كنت نسكن، هنايا البورت داكس راهي معروفه في مارساي. هنا صرنا واحد لي جان دبزه ما كاع شابيناتهم. انا رايحه الفارماسي تاعي تاع البورت داكس نجيب الدواء تاع ماما، دونك نروحو نخرجوا الدواء تاعنا ونروحوا للدار. الدار تاعي راهي اون فاس لتحت كما كنتو تشوفوا في ديك التهويده، كنت تما نسكن انايا سونتر فيل.
من الطاقه تاع الشومبره تاعي والصاله والكوزينه نشوفوا هذا البورتو داكس هنايا. غادي نقطع الطريق ونروح لا فارماسي هاراي اون فاس، اون فاس لا فارماسي راهم دايرين هذيك البراكه تاع التيست تاع كوفيد كورونا. ديري تما لاشين تما ويفوتوك يديروا لك التيست تاعك ومن بعد يقول لك دير الريزولطا تاعك. دونك الناس هنا راهم يجوا يديروا التيست، اللي يشك في روحه، اللي يعطس، اللي نيفه يسيل حاشاكم ولا يجي هنايا راه كاين وين يديروا التيست 24 sur 24 حالين. فوالا نروح نجيبوا الدواء تاعنا ومن بعد نهود لا غوداكس وين ما كنت نسكن غير هنا حد الفارماسي. غادي نروح عند واحد الحانوت تاع مولا لي ماب اللي كنت نسكن فيه، عنده حانوت لتحت يبيع لانجغي، يبيع صوالح تاع النساء من 2 اورو وطلعي بين نشري واحد الصوالح خاصيني. هنا لا فارماسي لازم يكونوا غير زوج داخل واللي قارعوا يقعدوا برا يقارعوا. ها ولا تاع التيست كوفيد، انا راني قارع برا بلا ما خرج واحد منهم باش ندخل انا. وهنا راني مهوده في لا غوداكس. هذا مول الكوستيمات، هذا شنوي مول الصبابيط كان جارنا تحتنا وانا نسكن فوقه وين كنت افو ما دروك رحلت. وهذا هو المغازان تاع اللانجري تاع الجزائري، يبيعوا لي كولون لي كيقولهم سو فيتمون، كاع صوالح نسا هنا يبيعهم. هادو لي كان لي دو بياس كلشي يبيعه. وهنا رانا رايحين مهودين في المترو بين نركبوا روح للدار ان شاء الله ونوريكم شريت مشتريات تاعي. ماشي حاجه كبيره ولكن شرينا شويه صوالح على حسب ما اللي عجبونا، زعما ما ديناش حاجات. هنا كان وصل الكولي تاع بنتي كانت مكوموندياته من الشاين. هذا شاين مره على مره يتفكروا يكوموندو منه صوالح. صراحه صوالحه شابين ويبيع رخيصه ما يبيعش غالي. دونك غادي نحل معاكم الكولي كما راكم تشوفوا. وصلنا في لابواط لاتر، قالوا لنا يجي على 15 يوم بصح جا بكري، جا على 8 ايام بالخفجه. هنايا راهي مكومونديا لي كوك. لا لي كوك تاع التليفون تاعها ايفون 7. قلت كنت باين كوموندي غير 2 ولا 3 تصابت روحها مكومونديا مع 6 ولا 7. المهم هادو تاع سيليكون كل وحده وسومتها. قلت كاين اللي يدير 50 سنتيم، كاين اللي يدير 1 اورو، كاين اللي يدير 1 اورو وكالك. مانيش عارفه السوام تاعهم بصح رخاص ماشي غاليين الشيرات. اللي تبغي تكوموندي من شاين والله لا صوالح شابين. هذه تاني اون سيليكون، شريت وحده في النوار وحده في البلون. اختي قعدت انا حليت شكاره وقعدت غير نقلع هذه كوك هذه كوك، ما بغاوش يحبسوا لي كوك. قاعده تضحك قالت ماما ما عرفتش روحي شحال كوموندي تالمو رخاص وعجبوني. انا قلتها معليش من الرخاص كاع ومعليش. كوموندات هي واختها كوموندات بيجاما عجبتها تاني في الشاين رخيصه. قالك وانا هذه حسبتها مقطعه. بنت الله يطشها قلتها جبتيها طوها لك مقطعه شوفي. قاعده تضحك عليا قالت لي لا ماما هذا الشغم تاعها كيما ها. قالت لي راهي على مود. اختي قلتها من تاني كوك مقطعه على جهه راهي كيما السراويل مقطعين من الركبه من الفخاد زادت تاني لا كوك. قاعده تضحك عليا قالت لي لا سي اكسبري داروها كيما هكا زعما زواق ديكور. اختي قلتها حشاوها لك عطاوها لك مقطعه. هذاك ما ضحكت عليا. هذا تاني تاع سيليكون كيما راكم تشوفوا. هادو غير خاص هاد لي كوك. نقول عندها 7 تاع التليفونات اختي ولا تغير تكوموندي وتحط. هذه تاني ترانسبارونت وقيله ولا تاع المرايه. نظن هذه ميغوار. هذه اللي شريتها جو كوا 1 اورو 75 ولا ماشي. هذه زعما الغاليه فيهم كاع رخاص كاع ماشي غاليين لي كوك. قلتلكم وصل بالخفه ما بطاش الكولي تاع شاين مداري يدير 15 جور 20 جور. هاد الخطره وقيله سيمانه الله اعلم سيمانه وصل. سا ديبون لي كونفوا كيقول لهم المرسول اللي يرسلوه لفرنسا بالك كانوا ديجا معمرين ليفريزون تاع فرنسا رسلوه بالخف. هذه ميغوار تشوفي كاع روحك فيها جايه كي المرايه كوك ميغوار. هذه تاني قالت راهي لا مود قالت كاع راهم يديروها نسحفوا فيهم وصاي. هذه تاني جايه غوز كلير غوز بيبي كيقولها غوز بودري. تاني سيليكون هذه كما راكم تشوفوا تاني شابه سوبل. ديجا شحالهم 4 5 6 راهي في 6 تاع لي كوك. راني غير نجبد راني مخلوعه. كوموندات هي واختها بعد قالت لي ماما هاكي وديري الكارطه وخلصي. هذا النيميرو تاع الكارطه وخلصت لهم. هذه تاني ترانسبارونت بيضه عندها ترانسبارونت في الموف في البيضه. وهادو الانتيكاس هادوك لي فيتر انتيكاس بروتيكسيون
باش التليفون الا طاح هكا ما يتهرسلهاش، تهرس غير هذيك بروتيكسيون تاعه. هنا مكوموندي مات شحال من وحده راه من الداخل مش عارفه، باغي نحلو بعد قلت نخلي حتى بعد نبلاصوهم. المهم شاين كوموندينا في الحق عليه شحال من حاجه، صوالحه شابين ملاح، كاين اللي ما يشكرهم وكاين اللي يقول لك لا ماشي ملاح وكل واحد وكيف. احنا في الصراحه كل حاجه كومونديناها من عنده زعما عجبتنا، مش راني ندير له في لابوب ولا، بصح صراحه تنقال زعما واحد يقول الصح. انا عجبوني صوالحه، اذا كاين شي ناس ما عجبوهمش شي صوالح الله اعلم. مداري نكوموندو عليهم، هادي بالك لا 5 ولا لا 6 فوا انا نكوموندو عليه، صوالحو شابين. وهذه بيجاما تاع بنتي تاع لي دونوت تاع الكاطو. هنا تاني بنتي الزوجه كانت كوموندات هادو زوج تاع السناسل تاني غير 1 اورو يكاك شكون رخاص، وحده صفراء وحده بيضاء، بصح باينه يحولوا هادو زعما ما نقدرش دير عليهم البارفان، ما نقدرش ندوش بهم. هذا بغاسلي ماشي سنسله، غورمات تاع زوج قلوبه تاني قالت وقيلا غير بلي سنتيم شراتها. وهذيك سنسله جايه صفراء باينه بلي تحول مع الماء مع الريحه تحول. فيها هاد الدويره هنا فيها لي بيرل كي الديامون، شابه سنسله خفيفه تاع كل يوم. انا بنتي كبيره تموت على هاد لي بيجو، بصح صغيره ما على بالهاش كاع يديرهم لها كادو ولا يشروهم لها تقيسهم تبقى مقيسه، ما عندهاش مع لي بيجو. هذه هي البيجامه تكون حلها معاكم، كتانها شباب تاع قطن فوالا. هذا التريكو باغ كونطخ زعما لا طاي ماشي اكزاكت، الا ديري ال شري اكس ال في لي بيجاما ماشي في الكسوه، باسكو شرينا عليهم كسوه نيشان. وهذه تاع زعما تغمضي بها عينيك باش ترقدي، كمامه تاع العينين هذه كمامه العينين كما يديروا الشناوه يغمضوا عينيهم باش يرقدوا. وهذا السروال تاني كتانه شباب تاع قطن الاستيك تاعه سوبل ماشي مزير. هذه شراتها جو كخوا 8 اورو شراتها بيجاما بها بهذوك تاع العينين. نوريكم تاني شرينا هنايا من اونفيل. هذه الخاتم تاع ماما شراتها من استوار دور. هذه شيرات ماشي تاع الذهب، كاين اللي يحسبوها تاع الذهب، هذه تاع بلاكيور. الذهب ما يديرش 59 اورو، يدير كتر، يدير 100 كالك ولا. دونك هذه كانت عجبتنا وانا رايت عليها قلت هذه عجبتني بزاف، دونك هي تاني عجبتها شراتها. تبان تاع الذهب الشيرات بلاكيور هذا حر ما يحولش، زعما ديريها وما تخافيش والله لا شابه. تبان ذهب ماشي بلاكيور داك اللي يجي صفر فاضح، ولا تبان ذهب ما تكذب يكون يقول لك بلاكيور. شايله بلاكيور تاع الغارونتي، عطاتنا لا غارونتي تاعها وكاع. جو كخوا لا غارونتي فيها عام، ما قريتهاش نظن عام، زعما من طات غارونتي تاع عام عارفين باللي بلاكيور حر ماشي داك اللي يحول بالخف. وهنا عند جيدي كانت شرات بنتي الزوجه شرات تريكو عجبها تاع نايك جاي بلون بهذيك لانسين تاع نايك دوغي شباب بزاف. تاني راهو السولد ماهوش غالي، يشرو بزاف نايك بناتي عندهم لي سيرفات تاني تاع نايك مره وشو كي شباب لانسين تاعه بالبلون والدوغي. دونك هذا شراته 15 اورو، كانوا فيه دو بري افون كانوا نقصوا منه، وهذه نظن لا 3 دي مارك كان يدير 32 اورو ولا يدير 18 ابري ولا يدير 15 اورو. هيا لا هنايا قريتها 32 اورو، هذه 18 دوزيام دي مارك، 3 دي مارك 15 اورو. افون كان يدير 32 اورو. كما راكم تشوفوا مليح الواحد يبروفيتي في لي سولد يشري هاد الصوالح تاع لا مارك تشريهم موان شار، باسكو هاد الصوالح تاع لا مارك يجوا غاليين باش تشريهم سون سولد مساكوت. كانت شرات تاني من عند جيدي لو ميم ماغازان شوسور والكبيره قلت لكم ما صابتش قدها، اللي عجبتها ما صابتهاش قدها. دونك شرات بوما، هي مداري تشري اديداس نايك ولا فيلا. بوما سي لا بروميير فوا تشريها، عجبتها هذه شحال هي الدور تاني اللي عجبتها ما لقاتهاش، قالها نكومونديها لك من على سيمانه 10 ايام تجي، هي ما بغاتش زاد الدار تلقات هذه قالت لي ندي هذه. دونك هذه شريتها لها 55 اورو، كانت تدير 97 اورو جو كخوا.
الا ما غلطش، الا ماشي 95 97. المهم كانت فوق 90 اورو، ناقصه ب 40 اورو. هادو هما المشتريات الشيرات اللي كنت شريتهم، شاركتهم كاع مع خواتاتي. ان شاء الله يعجبوكم وتقولوا لي رايكم في التعليقات. وهذه الخاتم تاع ماما تبان تاع الذهب، وهي بلاكيور حر اللي ما يحولش. قلت نديرها تاع كل يوم، تاع الدور بها وكاع كل يوم، ماشي تاع كنت نسيت ما وريتكمش شريت من المغازان تاع 2 اورو. هذا مغازان في سانفيريول كل شيء ب2 اورو، اللي تحط يدك عليها 2 اورو. دونك شريت هاد لابواط تاع القهوه تاعي، كانت قدمت راني درت بها الدار، دونك قدمت قلت نبدلها. عجبتني هاد لابواط 2 اورو نديرو فيها القهوه. عجبني هاد البوتي بوكي تاع الورد لي فلاغ، هاد البويدين تاني 2 اورو. هاد صوالح صغار هكا يعجبوا. كوبونغل هادو زوج، واحد كبير واحد صغير، 2 اورو تاني، كلشي 2 اورو. ومغارف صغار تاني تاع الديسير 6 ب2 اورو كما راكم تشوفوا، 2 اورو. ومعينه شابين وصوالحه كاع ملاح، 2 اورو بصح ملاح. هذا الورد الابيض نهديه لكم حباباتي، ان شاء الله يعجبكم وتكون ايامكم كلها بيضاء. هنا شا باغي ندير، بنروح للكوزينه ندير الطعام. كنا الجمعه، انا الجمعه في الليل درت الطعام، كان يديرها في الفطور كان يديرها في العشاء. دونك انا راني موجده الكرومب هذا الحال حالي لا بروميير فوا نشريه باين نجربو. الكابويه الحمراء، البطاطا، البصل، الزروديه والكرافس. هنا درت اللحم تاع الخروف راه يتقلى. وهنايا عندي الطعام تاعي تاني، هذا لا بروميير فوا نديرها ماشي كسكس داري، انا نبغي بزاف كسكس داري. هذا كسكس ما كيسموه نسيت اسمه، مهم جديد ماشي مداري نديره. نروح نفخه نشله مليح وخليه يكطر. وندير الطعام تاعي للعشاء. دخلت شويه روطار ودرت الطعام وتعشينا على 9:30 قريب. تعشينا داك النهار روطار شويه. معكم عارفين الويكاند الجمعه الدراري السبت الصباح ما يقراوش، على ديك تعشينا حتى 9:30. راني موجده هنا البصيلات اللي عندي حبات تاع بصل صغيرين كي حبات تاع البيض، 4 تاع الحبات قسمتهم بين زوج. بعد ما قليت اللحم لي دو كوتي نقيس هاد البصيلات تاوعي. الطعام على طريقتي وكاع راكم تعرفوا ديروا الطعام، غير بغيت نشارك معكم العشاء تاعنا والخرجه والمشتريات. ان شاء الله الشيلات يعجبوكم هاد لي فيديو راني نديرهم. الزروديه عندي 4 تاع الحبات ولا 5 راني مقطعتهم. هنا لي زيبيس ندير الفلفله حمراء، ندير القرفه، ندير الكركم اللي هو زعفران الحر، زعفران الاخضر هذاك، الكركب كما نقولوا، والزنجبيل والطوماطيس والملح والحرور تكون نجيبهم تاني، الطوماطيس تاع القوطي بيان سور. هنا بعد ما قليت درت الطوماطيس ودرت لي زيبيس وكاع. هنا كانت خاصني طوماطيس تاع الحبه الشيرات ما درتش، نتوما لا عندكم ديروا تاع حبه ولا زوج طايبين. وغادي نمرق بالماء حامي، تجي المرقه حمراء شابه. بصح انا الطعام اللي درته الطعام الحلحالي، هذه لا بروميير فوا تسمعوا بها. انا عندي الطعام الحلحالي اليوم بعد نقول لكم على الطعام جا حلحالي. هنا عندي هذه الغرفيه تاع الحمص منفخ. عندي الحار تاني هذاك بعد نديرها. راكم تشوفوا هنا عندي حبات تاع الكبابه، كبابه تجي بنينه في الطعام. وكما قلت لكم لي زيبيس يبقاو اختياري خواتاتي كيما تبغوا ديروا. هنا راني نفور في الطفيره الاولى تاع الطعام. هنا بعد ما طاب لي اللحم نص طياب حليت عليه كيكوطه، كنت درت الكرافس وكاع قبل. ندير الزروديه، انا حتى يطيب لي اللحم نص طياب ندير الخضره. درت الزروديه كما راكم تشوفوا. وباغي ندير دروك يا ربي سموه لي، باين ندير الكرومب الحلحالي. راكم تشوفوا في المرقه كي راهي حمراء وشابه. الله الله استناو كي يطيب الكرومب. سي لا بروميير فوا باغ كونطخ نشريه نشوفه، مي جامي شريته. نشري غير كرومب الابيض. اليوم زعما عجبت روحي وجبت نص حبه تاع كرومب حلحالي، درته في الكيكوطه كيما راكم تشوفوا خياتي. وعندي الكابويه هنا خليتها بها بالجلفه باش ما تتحرحرش، كنت نقيها تصيبها راحه تتحرحرت كاع. وعندي هنايا تاني اللفت، عندي زوج انواع تاع اللفت، هذاك الطويل وهذاك المكور الحلحالي. دونك درت اللفت تاعي، درت الكرومب، ومن بعد تشوفوا العجب اللي يخرج. شوفوا هنا المرقه تاعي بعد ما طابت ولات المرقه حلحاليه سبحان الله. بعد ما طاب لي اللفت والكرومب كنت درت البطاطا ودرت الكابويه الحمراء، هما توالى غلاوي شويه وطابوا. وشوفوا سبحان الله المرقه الكرومب هذاك الحلحالي يطلق المرقه حلحاليه. دونك هذا هو الطعام تاعي البنه جا بنين ما شاء الله، بصح لا كولور حلحاليه.